السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية. وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما الذي جاء بك إلى هذه المدرسة؟ جئت لتعلم اللغة العربية. من أرشدك إلى هذه المدرسة؟ عرفت عنها من صديقي الذي تعلم اللغة العربية هنا قبل سنة. أتعرف كم مدة هذه الدورة؟ مدتها سنة كاملة. أيستطيع الطالب أن يتعلم اللغة العربية في غضون سنة؟ يمكن ذلك مستمرة بجهود وبالمواظبة على البيئة. حسنا، وما هو المنهج الدراسي للصف اللغة العربية؟ هناك منهج خاص ومن أهم الكتب العربية القرآنية والعربية للناشئين ودروس اللغة العربية والحوارات المفيدة للصغار والقاموس المصور. أحسنت، أسأل الله لك التوفيق. ولك مثل ذلك. في أمان الله.